La famille كدير بخير، لاباس عليكم، كلشي مزيان. المهم الخوات، حنا جينا لبوزملان. دابا حنا كاين في السوق. جينا على اساس واحد البلاصة هنايا كاينه في واحد الواد غادي نكتشفوه ونعومو فيه، ولقينا واحد السوق هنا، واحد الجو تبارك الله ما شاء الله، السوق اسبوعي ناضي داكشي. واش la famille، المهم الخوات، جينا باش نقصيو هنا في واحد restaurant، غنقصيو ان شاء الله، وجينا نفوجو في هاد البلاصة هادي بوزملان. المهم زوين الجو ديالها، قضية زاهيه. ايوا خليكم معنا الاخوان، نهبطوا لواحد الواد نعالجو شويه، ونهبطوا لواحد داك الواد نشوفوا الاجواء ديالها كي دايره. كيعاودوا على داك الواد زين ناضي كناضي، ونخليكم معنا الاخوان، تحياتي. ما شاء الله الاخوان، دابا غادي نقصروا ان شاء الله، غادي نعالجوا المعالجه. ما تصور ما تصور. حاولتوا داكشي المسائل، غادي نقسم ان شاء الله، غادي نكملوا ان شاء الله، نهبطوا للواد ان شاء الله. اش la famille، المهم الخوات، غادي نهبطوا للواد ان شاء الله. هذا هو ال village، هذا هو ال village اللي كاين هنا. Village زوين هاوي داكشي كلشي. ايوا هو هذا ال village، غادي نهبطوا دابا للواد ان شاء الله. شوفوا الاخوان على جو ما شاء الله، صراحة جو واعر ماضي ما شاء الله. شوف شوف الناس فين مريحين داكشي، يا سلام. ودي غادي كلها غادا هكا. صراحة الاخوان، البلاصة هادي واعرة والله. كيف كي دايرة، شوف هذاك الشيء ديال سميتو، ديال اش كيقول ديك البلاصة، نسيت كاع سميتها. المهم تبارك الله، شوف شوف الماء هابط والناس مريحين داكشي ما شاء الله. شوفوا الاخوان، شوف على الجو تبارك الله ما شاء الله. الناس في مخيمين، شوف تبارك الله. كاينه العين الفوق، ياك؟ العين كاينه الفوق. طيب هنا فين كاين العين؟ لتحت الاخوان دايرين هذا كما كيقولوا ما التشابولات، دايرين بحال هادو وكيكريوهم. ما عرفتش انا بشحال كيكريوهم، المهم دايرينهم والناس مريحين فيهم. كاين اللي ناعس، كاين اللي بغيتي تتكا، بغيتي. زوينة الصراحة، الجو ناضي. ها هي العوينة، كاينش تحوت هنا، كاينش تحوت. ها هي العوينة، شوف. هي العين. هي العين. كي هنا في كي يعوموا، وهذا هابط كله هابط لتحت. هنا في كيعوموا شي اخوان، داكشي ناضي. غادي نرجعو لتحت. يا الاخوان، الماء منين خارج؟ هو خارج من البلاصة، سبحان الله العظيم. شوف هنا ملي كيخرج التخارفة، دلاح دلاح كيتبرد. واش الاخوان، حنا كنقصيو الدلاح. والله احسن جو حق الله. الصراحة اللي عنده الطوموبيل وعنده الوقت يجي يتبرد مع راسو. انتم الاخوان. البط ما طلع لي بالزبله، ما شنو هذا؟ ما شاء الله. بق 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 بق. تبارك الله تبارك الله. كنت مع الأخوان على جو ناضي كنادي، أجواء رائعة ما شاء الله. تما الإخوان جو كي داير تبارك الله. تما الشوايه وداكشي ناضي. تما الإخوان ما شاء الله على الأجواء الرائعة والجميلة. إيه يا سلام. واش الاخوان ديال البلاصة اللي كتدخل عليها هذا الواد هذا، تبارك الله الجو ناضي ما شاء الله، الناس كيعوموا، الدنيا عامرة، الجو ناضي تبارك الله. واش الاخوان ضربنا واحد العومه هنايا، هاي واحد العومه مازال فازك، تبردنا، الجو زوين ما شاء الله، يا سلام. شو حيته صغيرة. الحلاوة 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 اخويا الحلاوة. عجله وانت وخا ناخذوا هذه شغل اخي رشيد. مزيانه. راه كتنتن 3 كيلو و104، قول 3 كيلو. 104 راه زايد انا. شوف هاد الاخوان هادو كيجيو لنا البطيخه، واحد البطيخه كيقصوها وبغاو يجيو يقصيو تا هما البطيخ. دابا كنجريو عليهم، بغينا نعطيهم شوية باش يقصيو. هاك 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 هاك، شفت حتى الصندالة والله الا كيقصيو. والله الا كيقصيو، سبحان الله العظيم. شو كياكلوا بطيخ، شوف سبحان الله العظيم. واش الاخوان، المهم مازال كنتساراو هنا. بالنسبة لهاد الشابولات هادو اللي كاين هنا دايرين شي 70 درهم كل واحد، شحال كيكون الثمن؟ ولكن واحد سولنا قالنا 70 درهم. ايوا هذا هو الاخوان. المهم تحياتي لكم، الا عجبكم الفيديو ديروا لنا واحد like وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وصحاباتكم، وتحياتي لكم.